السلام عليكم بنات، الله كاملكم بخير. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدومها عليا وعليكم ان شاء الله وتعالى. بديتكم الفيديو بالحلوه، الله يحل اياماتكم ان شاء الله ويجعلها كامل سكره في سكره، قولوا امين. على بالكم حاجة، الزربه اللي تزرب فيها العطلة ماهيش عجبتني. العطلة غير البارح ديناها، انا اللي قريب انا في ال deuxième semaine، خلاص قريب خلاص. نديكم ان شاء الله اليوم تحويسه هايلة، فرحانة كي راح نتقاسمها معكم، اني راح نروح اجمل مكان من اللي بديت القناة وانا متمنيه نروحو. نعم، الصحراء العزيزة وناس الصحراء اللي دايما يرحبوا بيا في التعليقات، ودايما تقول لي وكل متتبعه تكتب لي تقول لي ناس الصحراء يحبوك ومرحبا بك على العين والراس. كل ما نزيد شوقا نحب نكتشف هذا المكان ونشوف ناسها ونعاشرهم كما قال. المهم، اول حاجة ديتها معايا حلويات. نحب كي نروح ندي حاجة من الدار انا في يديداتي. هذه درت زوج انواع كروكي مع هذوما حلوة الفرشيطه اللي معشوقه الجزائريين، وحاجه كروكي ما حبيتش نخسر بزاف. وثاني حاجة اللي ديتها لي ضرورية وما نستغناش عليها هي هذا ال panineuse، vraiment تعاوني صباح petit déjeuner تاع الوليدات. خطرات يحبوا يديروا pain de mie، يديروا فيه شوكولا، كيما تخلص علينا ما كان والو يديروا فروماج، يديروا حاجة. اكيد وجدت ديت معايا pain de mie. انا من الناس كي نحب نخرج الاماكن نحب ندير حاجة اللي مولفينها وليداتي هكذا، باش كما قالك ما نطيحش في الالتباس انه الحانوت peut-être يكون بعيد، ما باليش انا surtout الصبيحه. انا الصبيحه القهوة c'est sacré، نوضوا باش نفطنوا كما قالك، باش عينيك يتحلوا لازم لك القهوة. وجدت دوزاني، وجدت الكابة تاعي. واش ديت واش ما ديتش ما عرفتش يا البنات، الحال مخلط. خفت ندي الشتاء ومن بعد نروحو في السخانه، واش نقول لكم، سخانه كارثة، قريب 42 degrés في الطريق. المهم تكلنا على ربي وقلعنا بكري على النجمه. واجمل احساس انك تخرجي برا هكا وتخرجي صباح بكري، تحسي روحك انت الاولى في الطريق. المهم ودخلنا الصحراء، بدات ترحب بينا هذه الجبال والجمال والسخانه اللي تصهد. وش نقول لكم، مهم مناظر حبيتكم. انا كنت نستمتع ومن بعد قلت والله غير نصور البنات معايا، الاخوات اللي ما راحوش بالك تعجبهم. هنا وين رحنا، وين رحنا، وين رحنا يا درا؟ رحنا لغردايه. ناس غردايه نحييكم من هذا المنبر، ناس الكرم والجود والاخلاق ما شاء الله، طيبين فوق ما نتصوروا، يعني ناس الحشمة والحياء، تحس باللي فرق فرق سبحان الله، كاين الناس هك ما شاء الله. المهم بلا ما ندخلوا في التفاصيل، حبيت نوريكم هنايا راني بارطاجيت معكم ثلاث اختيارات كي بدينا نحوسوا على الاخر. ما كنا مريزيرفيين ما والو البنات، ورحنا الطريق القدام ومشينا يعني على ربي. وكي تروح للناس الصحراء ما تخافش، ماكش رايح الناس كيما قال لك تخافهم ولا بلاصة. يقول لك واحد كي يكون رايح بلاصة جديدة ماذا به يكون موصي واحد ولا، والله يا البنات ما موصيين حتى واحد، ورحنا ومشينا وعلى ربي، لا من على ربي. وناسها والله سبحان الله البشوشين وكرامة، وكلامهم يخليك ترتاحي لهذا المكان، ما كاش اللي يخوفك ولا يركب فيك الخلعة. par contre كون نروحوا لاماكن واحدة اخرى، لا لا لازم تريزيرفي وطيحوا في ولاد الحرام، بالك واحد ما يوريلكش، وتخاف تطيح لك الظلمة وتبات برا وانت مع وليداتك ومع العائلة تاعك سبحان الله. المهم هما ناس كرامة. هنا زعما هذا البيت صغير ما عجبتناش للامانة، بصح صورتها لكم. الاختيار الاول قال لك فيه فيروندا، انا خفت العقارب ما نكذبش عليكم، قلت نخاف كاش عقرب يدخل علينا ولا. المهم هذا الاختيار الثاني اللي عجبنا شوية شوية نومو البيت. ومن بعد كي شفنا الاختيار الثالث دوك اكيد نوريه لكم. هذه هي البيت الثانية واش فيها، ما كناش بزاف يعني غير انا ووليداتي كما قال. هاوليك واش فيه، الكوزينة نقية، فيها petit frigo، frigidaire صغيور. هذه هي شغل جاتني مشارجيه، كان عنده زوج، هذا واش قعدوا له للامانة، قعد له هذا البيت والبيت الثاني. بصح كي شفت البيت الثانية ارتحت لها خير، parce que هذه حسيتها مضيقه، هذيك البيت اللي فيها la télé. استقرينا على هذه دارو ثم خلاص، on a décidé ندو هذه. شوفوا هذه هنا salle de bain، مكاش الضو، هاوليك الضو، وها البيت deuxième، plutôt la première نوريكم في الاولى، واسعة مشروحه، même ال chauffage كاين ونقيه، وانا عجبني surtout النقا. من بعد البيت هذه هاي لك، انا وليداتي، même la télé كاينه. دينا هذه، قلنا ما ندوش المطرة تاع deux places، هذه باش même شوفوا ما شاء الله. واسعة والكوزينه ونقيه ما شاء الله. واش رايكم؟ انا وريت لكم trois choix، من بعد نحنا استقرينا على هذه، ديناها ما شاء الله عجبتنا. دوك حنا نفرشو برك فراشنا bien sûr، نزيدوه من الفوق وهذا ما كانوا. قالنا السخانه ما كاش البرد، plutôt قالنا غير السخانه كيما راكو دوكا، وحنا دوكا جينا في السخانه on dirait 42 degrés، والله السخانه كبيره. هذا هو البنات، نكملوا مع بعض التحويسه تاعنا. النهار الاول باش نقول لكم لحقنا، اول حاجة خممت فيها c'est bien قهوة قهوه، عمرت براد بقرات قهوة راسي البنات من ال voyage، وقلت له ما نروحو حتى البلاصة النهار الاول، خلينا نستعفاو حتى الوليدة تعيا، وعلى بالكم طريق طويلة quand même. وجدت اللحظه، ديت معايا لحظه، ديت parce que خفنا الحليب ما يكونش كيف كيف، ديما هذه هي المراة تخمم، surtout اللي عندها الوليدات، وحنا وليداتي كي نبدل البلاصة يقعدوا يشربوا غير الحليب. هاي لك استقبلنا هذا مول l'hôtel، عطانا شوية تمر يكثر خيرو. هاي لك هنايا الحلوة الفرشيطه اللي ديتها، وسبحان الله مليحة على بالك مع قهوة حلا، قهوة كحلة، انا شربت قهوة كحلة. وهاوليك اللي ما وريتوش معكم كروكي، حاجة سهلة درناها، ديتها معنا الوليدات باش ياكلوا، وانا نحيت بها التعب ما نكذبش عليكم. والعشاء شربنا قهوة كما كنتو شايفين مع الوليدات مع الحليب والشوكولا. قلت لكم ديت معايا اللحظه، وكما كان الحال كنا شوية بعاد، كنا في وسط غردايه، وما كنت تكوني عيانه والطريق عيبالكش مع 8 سوايع ولا شحال، لحقنا claqués، malgré كنا نستعفاو في الطريق اكيد، نحبسوا ياذن نحبسوا نستعفاو. الوليدات على بالكم هذا حاشاكم هكا وهذا يرد فوادو، هذا ما باليش اللي عنده الوليدات، ما نحكي لكم ال suspense تاع الطريق. المهم شربنا القهوة تاعنا واستعفينا premier jour، قلت له حتى غدوه ان شاء الله ندورو ونحوسو ونكتشفوا هذه غردايه، انا ما عرفتش الاماكن. ومن بعد العشاء جبنا à emporter، يعني جابوا لنا شلاضه frites omelette. انا الامانة كليت غير شلاضه، قلت له جيب لي شلاضه parce que كنت عيانه، وشربنا قهوة بهذاك الوسمو. جاب لنا شوية ثاني هذا الدجاج تاعهم، par contre بنين بنين ما شاء الله، طيب على الجمر زين وزين. وكيف كيف جابوا لنا les salades، كنت شايفين واش جاب لنا المسيو. هذا هو العشاء تاعنا، حاجة خفوفي كسر تنتي. المهم حنا تهنينا من واش حاجة يسموها طيبي وغسلي الماعن، طيبي وغسلي الماعن، هذا هو l'essentiel اللي تهنينا منه. المهم هذا هو عشانا كيفاش كان اول يوم، وحتى غدوه من ذاك رحنا نكتشفوا. انا للامانة ما عرفتش les endroits بزاف، ما عرفناش les places وين نروح، شتو بلاصة اول مرة نروح ليها، ما نعرفش الاماكن. المهم كانت الوجهة تاعنا انه رحنا لواحد المرشد سياحي في واحد البلاصه، دانا لهذه المنطقه. سبحان الله، شتو هذاك المناطق اللي كنا نشوفوهم من قبل كيديروا هذوك المسلسلات الجزائريه، نشوفوا مكان تاع البداية تاع وين داروا الحرب وقاعدتك، بلاصة كي تطلعي على بالكم معمره بالسكان. الحاجة اللي فرحتني انه معمره بالسكان، هذه المنطقة فيها السكان عايشين فيها السكان. mais كان هذا بالجمعه، احنا بالخميس، هذا كان غدوه من ذاك الجمعه. sinon قال لنا هذو الاماكن toujours محلولين، فيهم الحوانت، هاهم ليك كلشي في الحوانت مفتوحين. قالنا نتوما جيتو في اليوم كان week-end، mais heureusement طحنا في ال week-end. صورت لكم لازم هنا كي طلعنا الفوق au fond كي عيتك وصورنا غردايه من الاعلى، مناظر رائعة سبحان الله. هنا جزنا في واحد النفق كما كنت تلاحظوا، دخلنا لهذا المعرض، يعني انا عطيتكم غير لقطات لقطات. انا كنت vraiment والله كنت فرحانة انه جيت هذا المكان، لانه كنت حلمي ملي كنت صغيرة نجي للصحراء، والان الحمد لله هذا وين ربي كتب لنا وجينا للصحراء. ان شاء الله نزورها كامل. عجبتني، رحت للغردايه فقط، mais عجبتني ما شاء الله، mais ما اكتشف باه نصدقكم القول ما عرفتش الاماكن اللي رحنا. المهم الوليدات فرحوا كي شافوا هذه حاجة تاع التراث وشافوا البندقية وهذا المذياع تاع بكري وشافوا حاجات بزاف، فرحنا الوليدات، وانايا حققت زرت مكان كنت متمنيه نزورو. هذه هي البنات، شوفوا هنايا وراونا كلشي، الادوات تاع الخياطه، المبرد، وكيفاش كانت العروسة تجهز المكان تاعها ولا الجهاز تاعها بكري بهذيك. شو دوك تشوفوا معايا الصور اللي vraiment هذا نسيت اسمه، الملحفه ولا كيف يقولوا، اللحاف، voilà. المهم هاوليك هنايا كيفاش كانوا يديروا. خلاو هذا المعرض رائع، يعني مكان انه واحد يجيب هكا الوليدات يشوفوا ويكتشفوا، وهذاك المرشد راهو يقول لنا كل حاجة وشنو هي وهذه الواش vraiment، يعني كان هذاك المرشد كان يخدم خدمته convenablement، يعني ما شاء الله. شوفوا هذاك الميضه كان كيجي الضيف يعطوا له يغسل في بلاصتو، هذيك اللي au fond لهيه يعمروها بالماء بالنحاس مخدومة، وكي يجي تعطي له تغسل فيه الماء معمر وهو يغسل directement وينشف بالسربيته في بلاصتو. الله يبارك. هذه ثاني كانوا يخبوا فيها العجايز، كما قال لك العوله، الحاجة اللي يخبوها زعما حتى الى جا ضيف. شوفوا هنايا ذوك الزرابه، الله يبارك، يعني فيها احساس رائع. المهم انا بارطاجيتو معاكم، وان شاء الله يكون فاتكم الفيديو وعجبكم، فجيتوا معنا في خاطر هذا الفيديو، في خاطر الاخوات اللي ما خرجوش. ان شاء الله حوستوا معنا وشتوا تحويسه خفوفي. هنا الفيديو تاع اليوم وريت لكم وين رحنا le deuxième jour، يعني النهار الاول شاركتكم يومين مع بعض، يعني نهار اللي سافرنا، نهار كي وجدت الدوزان ونهار السفر، وهذا اليوم الثالث، 3 ايام يعني باختصار. وغدوه ان شاء الله نزيد لكم يومين اللي كملناهم، اللي زدنا قعدنا قعدت même pas اسبوع، اسبوع قولوا بالضبط. ورجعت نوريكم الهدايا اللي شريت وكيفاش كانوا الاجواء، وان شاء الله ما نحرق لكمش المراحل. بصح انا جوزت واحد 5 ايام ما شاء الله، كانت اجمل ايام franchement، يعني بكل مصداقية عجبني الحال، استمتعت. ناس الصحراء ناس ما شاء الله بكرمهم وباخلاقهم، ناكد ونعاود الحشمة والحياة اللي في وجههم، يعني ما شاء الله ناس محافظين الله يبارك، يعني نحييهم. يعني اللي مازالوا حنا للاسف، يعني ونقولها على بالك شايفينها في المدن، يعني بصفة عامة نحسوا بالأخلاق انعدمت، ونحسوا بالاحترام الغير ماهوش كيما كان بكري زمان. هما لا، العكس، يعني ما شاء الله يحترمون الغير ويحترموا الضيف ويكبروا به ويرحبوا به، الله يبارك. هذه بلاصة وين كانت المرأة بكري كانت هنا، كانت ترحي القمح وقايتك. شوفوا الله يبارك، يعني خلاو هذوك الاماكن هنا بلاصة spéciale وين يخبوا العوله، هنا وين يرحوا القمح تاعهم ما شاء الله. يعني في حالة ما كان ضيف ولا تدخل هنايا وراهي ترحي وقايتك. شوفوا الله يبارك، مازالوا محافظين هذوك الاواني تاع بكري، فيهم واحد الاحساس، الله واش نقول لكم، يعني تحسي احساس جميل. هذه في خاطر الناس الغربة والناس اللي يشوفوا هذه الصور وهذه اللقطات يتفكروا، الا وما يتفكروا حاجه. وماذا بيكم تكتبوا لها في التعليقات، كل وحده شافت هذه وتفكرت هذاك، كي تفكر تشوفي هذه تتفكري مكان، كي تشوف هذا القربة، نسيت واش يقولوا لها déjà، هاي كي تشوفيها تتفكر، الا وما تتفكري بلاصة. كاين اللي كي تشوف هذاك الفراش تتفكر، كل وحده واش تقول لي واش تفكرت. شوفوا هنايا كيما هذه يسموها اللي يغسلوا بها كيف كيف، زعما يجي ضيف ولا تعطي يغسل الميضه ولا كيف يقولوا لها. هاوليك شوفوا البقرة تاع بكري، زعما كي تجي هذه باش يشعلوا النار، هذه تنفس الهواء ويشعلوا النار باش تزيد. شوفوا شوفوا، يعني حاجة تاع بكري تقعد عندها ال charme تاعها، يا سبحان الله. هذيك باش يحركوا الفحم ولا الحطب، هنا هذه باش يشعلوا النار ويدفوا. هاي لك هذه ثاني باش يغسل فيها يديه الضيف، يعمروا بها الماء. راكو شايفين، يعني ما شاء الله هذيك القلة اللي خبوا فيها يا العسل يا الزيت يا العوله يا ما باليش، كل واحد واش كان يحط. شوفوا هذاك الميني السيار، شفتوهم؟ يعني ما شاء الله. هاي لك شوفوا الله يبارك طبق هنايا وين طيب الداخل. هنايا هذه هي نسيت كيف اسمها هنا، القنينه اللي تفوروا فيها الطعام. شوف هذا زعما تاع الضياء تاع العراس تاع الوليمات. شوفوا شحال كبير هذاك القازار ولا كيف يقولوا له هما، كبير تاع النحاس، الله الله. وهنا وين يفوروا طعام بكري، غير طعام هما لو كان بالماء، الله يبارك، من تحت شريبه ولا من تحت مريقه، الله الله، والفوق يديروا طعام. هذا هما البنات، شوفوا الله يبارك هنايا هذا وين يركب الخيال، الله يبارك. انا نوري لوليدي ونعلم فيها، قلت له انا وين كان يركبوا بكري المحاربين، وين يركبوا الخيالة يعني. المهم الفيديو تاع اليوم ان شاء الله يكون عجبكم، شجعونا بال j'aime بال partage. احبكم في الله وسلام الله عليكم.